Finally صار لي ساعة بحكي عنك بال vlog. هي انا قمر وهي قمر، ثلاث اموره. Wow، شو طلبتوا خبرونا؟ Guys شفت حدا كثير cute عم لون الجينزات كثير طلعوا مختلفين. Hi جيني. Guys hi guys، واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم يعني كتير كتير محمسه، كتير محمسه. ليش؟ لانه انا الي شهر مش شايفه جين، مش شايفه جين جبر، okay مش شايفه جين عن جد، كتير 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 اشتقت لها. وغير هيك حنروح حنام عندها كم يوم، حنام عندها يومين guys. يعني انا مثل رايح ملزق عند جين، باقي عندها 3 ايام. فانا عن جد كثير محمسه و excited لانه يعني خلص guys لازم نشوف ال best friend بقى، صح؟ انه المزاج يعني كثير بجنن. فعشان هيك بدي صور كل شيء رح نعمله، رح نصور فيديوهات عن جد كثير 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 حلوة، كثير محمسه انكم تشوفون. ويلا هلا حتكونوا بنهاري معي. Guys طلبت donuts جبتهم لجين. او ايه guys شوفوا. Guys وقفنا عند ستاربكس drive thru عشان بدي اجيب ستاربكس and yay. So طلبت caramel latte كتير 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 طيبة، وكنت وقعت على ثيابي للحظة بس عن جد كتير طيبة. Okay guys في شغلة انا وجين، انه انا كل مرة لما بدي اروح لعندها بنطرح هاد المول ضبية كل مرة هي بتجي، بس جين عندها ال10 دقايق 20 دقيقة وال20 دقيقة ساعة، فانه هي قالت لي بدها 10 minutes، فانا عرفت انه بدها 20 minutes لتجي. فجين والله العظيم بتقضبك بس تجي. اكيد كلكم بتعرفوا لمول دبي، هيدا هو. Okay يلا يا جين يلا. ولا ال donuts جبت لك. Guys ليكو finally صار لي ساعة بحكي عنك بال vlog قديش انا بحبك وانه رح اشوف my best friend. ما بحبك انا بس بموت فيك. Guys بس نحن قدام الكاميرا هيك، نحن مثل ما عم تقولوا انتم خانقين صح؟ رحت بالسيارة هو سؤالي انا. Guys بتعرفوا انه ما بفهم ليش اكثر سؤال بيجينا هو انت وليه عم متخانقين؟ Guys نحن بعاد عن بعض، يعني بيوتنا بعاد، يعني لو نحن قراب كنا لزقنا ببعض، بس انه نحن بعاد فال انه قليل ما نحن نروح عند بعض. كم مرة سئيلة بعض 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 بعض, بعض. عرفتوا؟ ها هي الحياة عنا. مين best friend بتجيب لكم هدية guys وهي ما بتقبلها؟ بزعل، عيب بهالحكي عيب. تفضلي قولي شو حبيتي. بحب ليا بس. يلا يا قلبي ليكي بحس ما بعرف. يا واحد يلا ما بعرف، نقي اللي بيعجبك. ليا هذا الجنم، هذا هذا ها يعني يلا حياتي. ايه انا كمان نقيت ال blue بس هيك بلبسه مع الجينز وبتلبسيه على ال lenses ال blue. نقيت ال blue guys يا شكلي. وقفنا عند Wooden Bakery عشان بدنا نطلب مناقيش. بدك السيارة، بدك من oopsie، بدك منقوشة؟ أنا كمان بدي منقوشة. في فرجيكم إياها هلا ثانية بس. هيدا هو، وهلا المنقوشة عنده كتير طيبة، مفروض كرمال العجين كتير طيب. ويا هديل عم نتخيلك هون، أنت هون. Okay guys اعتبروا إنه هديل معنا بكل ال vlog بس هي مش مبينة. Guys طلبنا مناقيش زعتر. Guys انا وجين جبر، يا الله يا الله شو قلت اليوم جبر ابعد. انا وجين عم ناكل منقوشة زعتر وبعدها حنصور اشياء كتير كتير حلوة، وبس صورهم بقول لكم شو صورنا. Okay okay guys انا وجين رايحين على المول هلا. لوين جين رايحين؟ على مول على مول دبي. لبست تياب، رجعت غيرت تياب، رجعت لبست تياب، رجعت شو 10 مرات لانه ايه. Guys وصلنا على المول بس اكلنا او ايه شو هلا بدنا نروح ونطلع وننزل، نرجع نطلع وننزل. وينك؟ Guys نحن عند Pull & Bear وانا وجين عجبنا بثياب الصبيان. حفرجيكم هلا قد حلوين، حفرجيكم ثياب الصبيان قد البنات مش حلوين. You can see guys here. وشوفوا البنات، شوفوا منورة يعني. Guys شفت حدا كثير cute عن مالكس، شو اسمك؟ قولي لهم. سيلينا. سيلينا انت كثير كثير حلوة. Give me a hug. حبيبي. يلا روح. وكمان شفت حدا اسمه، شو اسمك؟ سليمان. كمان هو خيا، انت خيا كمان. You're so cute عن جد. Bye. Guys كمان شفنا، خبروني اسميكم. إلينا، سارة، جلوريا. وانت يلا تخلص. تيانا. إيه. Okay كمان شفناهم وعن جد كثير انبسطنا شفناكم، نحن قربوا كلكم كلكم كثير. Okay hi جيني. Guys طلبت filet burger كالعادة، انا كثير بحب ال filet. في هي طلبت double cheese burger. ايه ويا كيف حياتك جيني؟ راح make up عن منخاري كله. انا كمان، انا ما رح ما حطيت make up. Guys شجعتني جين اني اطلب Oreo milkshake ندوقها، ومعنا guests جداد. Hi hi، شو طلبتوا خبرونا؟ Same Oreo, lemonade. Lemonade. الاخبار. Okay فانه ها هي القصة يعني. Guys نحن هلا فالين، ايه خلصنا مول ورايحين راجعين على البيت. Guys هلا عم بقيم my makeup ودورنا المروحة لانه كثير شوب، وجين كمان عم تقيم الميك اب تبعها عشان oh my God ليكو my lips، عشان بدنا ننام شوي ونفيق نقعد فوق على ال roof ونعمل نودلز. شوفوا guys، guys انا وجين انا عم نكرر كيف ننام، حطيت لي مخدتين وانا بكره شيء هيك. شوفوا كيف لازم ننام، انا بفرجيكم. انا قاعدة عم بتفرج. شوفي خدي هاي، شوفي انا بس بدي نام ما بعملها هيك، نام هيك بحط راسي هيك، فانا لا شو عم نام هيك فوق انا ما بعرف يمكن. Guys ما تطلعوا تحت عيوني كثير اسود وتعبان، بعرف هذا شكلي بلا مكياج لزوج المستقبل اللي بدي اشوف شكلي بلا مكياج هيك حيكون. لا عم بمزح، هي شوي من المسكرة لانه ما كانت تنام. Hi guys، انا وجين عم نستكشف شغله هلا، بس قبل جبنا اكل. بدك ادكتو؟ تفضلي. Okay في تحدي كثير حلو. Okay هلا حنفرجيكم على التحدي اللي كثير حلو. Okay so هذا التحدي ماما بعثته على group العائلة، هو ضد الكورونا. اذا يعني بتعرفوا انه ما عندكم كورونا او ضد الكورونا، اذا قدرتوا تقلطوا النقطة الحمراء من ال A لل B، واذا قدرتوا تكملوا المربع بتكونوا عملتوا انجاز كثير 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 كبير من ال A او بتكونوا متوا. Okay خلينا نجربها نعيده من الاول. 1 لا اسمعي حبيبتي، يا 1 2 يا عمي شوي guys، 1 2 شو بك؟ برافو، نحن ما معنا كورونا. مثل المهبين، مثل اللي بيبعتونا على الواتساب ونحن مصدقين بكل ثقة. Guys بعد ما اخذنا nap زغطورة، قررنا نقعد على ال roof انا وجين، انا وجين جبر. قعدنا وهلا بفرجيكم ال view هيك. Guys شوفوا شو حلوة القعدة، جين حتعمل editing وانا رح اخفى. هلا في خطيطة I guess ما هيك، عشان هيك شوي خافية ال ايه. هيدا ال roof اللي قاعدين عليه، هاي جين جبر. صباح الخير يا حلوين، كيفكن؟ بعدني فايقة من النوم وجين فقت من النوم. Light هيك احسن. بدنا okay guys بدكم بشكل هيك، بعدني فايقة من النوم، فبدنا نظبط شعرنا وبدنا نصور كتير اليوم، وبالليل بدنا نروح ناكل بمحل. الحياة صعبة شوي guys، ما بعرف ليه تحت عيوني كتير عم يكون اسود، بس انه ايه. Guys عم نتروق كرواسون انا وجين جبر. Hi. هاي كتير ميتة، sorry guys. على شوكولا. guys قررنا انا وجين كمان بدنا نتغدى نفس الشيء، فرح نطلب ملك الطاووق. ما بنعرف اذا حنطلب طاووق ساندويتش، طاووق، حنطلب طاووق ساندويتش نحن، فهي وحده وانا وحده، حنطلب نفس الشيء، صح جيني؟ Yay. فانه yes، اول شيء قررنا نلبس، استكشفنا انه عندنا نفس الكنزات والجينزات تقريبا قريبه الوانها لبعضها، فقررنا نلبسهم. Guys قررنا نسوي شعرنا BaByliss اثنيناتنا سوا، لانه بعدين رح نعمل نرجع نتحمم ونعمل make up احلى. يعني هلا حنعمل make up خفيف، هلا فرجيكم كيف حيطلع معنا، وبعدين حفرجيكم الثياب تبعونا كيف طلعوا مع بعض. Guys okay لون الجينزات كثير طلعوا مختلفين. Okay بس من عجانب هون لا، من ورا بمشي انا هيك، من ورا نفس الشيء طلع. المهم لبسنا نفس الكنزات ويعني جينز، مهم في جينز. بعدنا ما حطينا make up لانه بدنا ناكل. هلا حفرجيكم الاكل اللي طلبناه. طلبنا فيديو بيقرف كمان. نعم نعمل فيديو بيقرف هلا بعد شوي. ليه؟ ايه حنعمل فيديو عن channel تاعتها، كثير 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 حيكون مهضوم. حنروح لناكل. شفتوا الاكلات guys؟ طلبنا ملك الطاووق انا وجين جبر. ليه عم بقول جين جبر كثير؟ حرام جين. Okay طلبنا ملك الطاووق و yay. Okay اول شيء رح ندوقن. صحتين لولو. صحتين جين. شو رأيك؟ مش طاووق، بنحب ملك الطاووق. شو رأيك؟ طيب yummy. من عند اسم المطعم جبنا فأكيد طيب. أكيد إذا عايشين بلبنان أكيد دايقين ملك الطاووق من قبل وكتير طيب. يعني اليوم أول مرة هيك بنطلع بلا make up، وأنا وجهي ليكو شو تعبان، ليكو تحت عيوني. Guys نحن مش نايمين عن جد. أنا ما عم نام guys، عن جد نمت ساعتين. مش بقول لها لجين، جين ما تفيقيني الساعة قبل الساعة 2 ما بنفيق، شفت الساعة 9. عم نعمل فيديو كتير عويص عند جين، ما رح خبركم هلا بتشوفوه عندها. ايه وعم نكتب هون الارقام والاحرف تاعولها. اوه ايه لابسين كنزات كثير بشعين يعني. هي Guys في لكم هون من وين جبتهم؟ هول انا جبتهم basically. هول نحن بالمدرسة بيعملوا احتفال كل سنة وبيلبسوا كل صف بلوزة لون واحد، so هول مجمعتهم عبر السنين. هاي كاتبه عليها انا ما بعرف شو كاتبه، account ات ال followers. مرة كنت عم بتسلق قعدت كتبت على كنز. قد إيه زهقانه بس. ايه guys يعني guys شوفوا على شعري شو فيه. عملنا التحدي وكتير توسخنا. انا هلا رح فوت اتحمم، وجين وضعها كتير بتعب النفسية يعني. ف كتير متحمسين ينزل فيديو بقناة جين عشان تحضر. ليه قلت بقناة؟ بال channel تاعت جين. Guys انا صرت جاهزة. الفرق بين شكلي هلا وشكلي الصبح وبالنهار كله. بدي فرجيكم ثيابي. So هول هن ثيابي، هيدي الجاكيت وهيدي ال shirt، وجين ثيابها كتير كتير حلوين، كتير حبيتهم. وجين ثيابها كتير حلوين صراحة، كتير كتير حبيتهم. She looks so pretty. و yeah وحبيت البس هيدا ال necklace من على التندريلا. Guys انا وجين لبسنا هول، انا كتير متحمسة مع انه حنقعد ساعة بس انا كتير متحمسة. و yay شوفوا الفرق بين منظرنا هلا ومنظرنا لما ضلك فاتحة، ضلك فاتحة. يعني انا كثير ضلك فاتحة، لازم تشوف. Okay معنا هيدا منظر جين اليوم من فيديو اليوم تبع اليوتيوب، يعني هلا بين. ف guys قعدنا بمطعم اسمه Tender Bar. Yeah طلبنا tenders انا وجيني. حمدر طلب برجر ما بعرف شو، وكريم شو اسمه؟ Wait wait نديم نديم. هيدي كان في على شيء X. تغلبطوا يمكن، تغلبطوا تغلبطوا. طلب specialty wrap، شو رايك تفتحها عشان تفرجينا هي يا نديم؟ وادم طلب كمان special، كمان شو رايك تفتح تفرجينا هي؟ Wow شو حلو. الاولاد الصغار ما عليها. بلشي guys بدنا ندوقهم. انا كمان نحطهم بقلب هيدي وندوق. هيك حياتك. يلا ندوق. ليش شو بها هيك حياتك تكون؟ هيك كيفك. strawberry. انا بس الكفوف عم تلزق. قرب تمك. Perfect. Black ice tea. جينا على محل كوكتيل ببيع كمان قشطه وفواكه عشان خلصنا من المطعم هونيك وايه وكثير انبسطنا. Guys كيف بدنا نشوف ال view بس ليك انا برايي بس تحضر vlog انا وجاي تحط التلفزيون. خلينا نشوف بس مو كثير حلو ال view. ليكو ال view. Wow ما اخترتها. هو كله خضار يا الله. حبيت ال view. بجنن. I like the view. You do? اصلا في قشطايه هون، امبارح قعدنا. الله الله، ليكو الموز والاناناس وال strawberry مع القشطه والعسل. لك في قشطتين وعسل هون، جبنا صحن ثالث. تحبسي قتل. بس جين ما بتاكل فواكه، بس طنط مارتين، thank you طنط مارتين كثير، حطيت لي صحن قشطه مع فواكه. لك تخيلوا قشطه بياكل قشطه. عم بمزح بس انا. جين في لك نكتة كيف قشطه بدها تاكل قشطه؟ وهي انت عسل وانا حاطه، كيف بدها تزبط؟ نحن رجعنا على البيت مثل ما عرفتوا. انا قمت ال make up، جين بعدها ما قمت ال make up تبعها. حنطلع على ال roof لفوق. لبسنا hoodies، انا لبست جاكيت، هي لبست هودي. هذا الهودي كثير حبيته على فكرة. طالعين ل كمان جين عورت ضفرها، كنا عم نعمل TikToks، رجعت قمت ضفيرة، رح ترجع تركب بكره. فانه الحياة كثير شوي فيها مساوئ ومصاعب. نعمل نودلز وجين عم تتفرج علي، و حطيت تعول المي، وبس انا خفت على ضفيري لانه فخيل جين ساعدني، وايدي عم توجعني، وهيدي شحاطة نودلز. وهلا حنطلع على ال roof. ال roof، حنطلع على ال roof عشان ناكلهم فوق. Guys مثل ما صورت لكم امبارح قعدنا هون انا وجين على ال roof، وهيدا حملنا نودلز حطيناهم هون وعم ناكل هون. ايه you look so cute. فانه قاعدين هلا guys احنا بس نقعد على ال roof نتغزل ببعض كثير، يعني شوفوا القمر اللي هون، هي انا قمر وهي قمر، ثلاث اموره. Wow اموره. وين يلا نبلش ناكل. امشي ضفيرة.